السلام عليكم البنات. اليوم غادي نوريكم آلة ديال بيم اللي كتصاوب بيتزا وكتصاوب الحرشه، كتجي غزاله صراحه. بغيت نشارك معكم اليوم البيتزا اللي كنجربها فيها. المهم، على بركة الله، انا وجدت هنا عجينه ديال البيتزا، غادي ان شاء الله، بسم الله، نديرها فيها هنا. ما كتلصق ما والو البنات، واخا ما ديروا لا force لا والو، راه ما كتلصقش. نتقب العجينة ب fourchette باش ما تنفخش ليا. راه كتجي زوينة البنات فيها البيتزا. انا صراحة خديتها غير زعما غير على الله، ما زعما ما قال لي حتى شي واحد راه زوينه، ولكن فاش خديتها عجباتني، خصوصا في الحرشه راه كتجي غزاله. والبيتزا حتى هي دغيا كطيب، زعما راه ما كتعطل ما حتى شي حاجة. غندير sauce tomate. انا موجده كلشي قبل باش نختصر الفيديو. sauce tomate راه درت فيه شوية الزعتر. كيف ما كتشوفوا معانا. غندير دابا البصله والفلفله. بسم الله. البصله والفلفله مشحرين البنات، وكديروا فيها على حساب نتوما شنو بغيتو. انا متوفر عندي دابا غير الطون، غنديرها غير بالطون هكا خفيفة للعشاء. الا كانت الكفتة كاينه راه كتجي زوينة بالكفته البنات، يعني تعجبني بالكفته وبالصدر. غندير دابا الطون. غندير دابا البنات الطون. بالنسبة للطون كديروا اللي بغيتو، انا كندير جوني حيت ما كيجيش، كيجي مذاقو بنين. غندير البنات دابا كاشير على حساب الاختيار نتوما شنو كل واحد وشنو اصلا البيتزا باش كيبغيها. انا كيعجبني وحتى الوليدات كيعجبهم. وكيجي حتى في المنظر كيجي زوين. والفرماجه البنات ما كنديروش دابا على حساب الفرماج، راك عارفين دغيا كيذوب، ما كنبغيش نديرو دابا حتى كطيب البيتزا ديالي عاد باش كندير الفرماج وكنحك الزعتر من الفوق. دابا البنات كيف ما كتشوفوا غنسد على البيتزا ديالي وغنخليها طيب. راه فاش كتحلي عليها كتقلبيها بسميتو من تحت، كتشوفيها واش تحمرات ولا لا. المهم هانتوما معنا البنات، مسكوت هانتوما البنات. دابا غنشوفها من التحت واش طابت. هانتوما راه طابت البنات، تحمرات. ها نتوما كيف كتشوفوا معايا راه كطيب مزيان، زعما ماشي. دابا البنات غادي ندير الفرماج محكوك وغادي ندير الزعتر. ندير الفرماج دابا. راه كتجي زوينة البنات فيها البيتزا، غير خذوها على حسابي. الا جابوها في بيمه الخضرة ما تزقلوهاش، ما تزقلوش هاد الفرصة. كتجي فيها البيتزا رطبه وكتجي من التحت في هذيك التقرميله، ديك القرمشه كتجي زوينة. دابا البنات غادي ندير الزعتر. دابا البنات غادي ندير شوية الزعتر. الزعتر على حساب الرغبة ديال كل واحد، ولكن لما كاينش اللي ما كتعجبوش بيتزا بالزعتر، هذا هو السر ديال البيتزا. صافي البنات، كيف ما كتشوفوا معنا رجعوا واحد شوية بين ما داب الفرماج ونرجعوا لكم. هانتوما البنات، البيتزا راه طابت، غنهزها دابا. راه كتشوف كيف ما كتشوفوا ما كتلصق ما حتى شي حاجه. هانتوما كيف ما كتشوفوا، هانتوما البنات، هاي البيتزا وجدات كيف ما كتشوفوا معانا كي كتجي. راه كتجي زوينة صراحة ودغيا كطيب. لي زوين فيها ان دغيا كطيب، ما تبقايش تسناي بزاف. هانتوما شوفي كيفاش كتجي، وكتجي حتى كتجي مقرمشه. انت من تحت راه طايبه مزيان. نتمنى انكم تجربوها البنات وتاخذوا هاد l'appareil الا لقيتوها في بيم ان شاء الله. المرة الجاية ميعادنا ان شاء الله فيديو جديد ان شاء الله، وكنتمنى انكم تشاركوا معايا في القناة وديروا تفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد البنات. يلا تهلاو في راسكم بزاف.